ومنيكه بروح بتشرمط وبيتعك. شو هيك؟ لعن ساسك، شو هو هادي؟ فتح الروب. لا عن جد عن جد صدرك كبران والله. انا ما بعرف على فكرة، ضرب عيوني على صدرك، بس شو مش لابسه شيء؟ عم تبصبص علي عيسى، عيب. لك بدي مهيج، بدي نيك اي شيء بيمشي على جرى اليوم. عيب عيسى، انت قلت ما رح تنيكني. اليوم عامل وطاوي للنسوان كلها، ما بعرف عم دق للنسوان كلها بدها تنتيك، ولا وحده بدها تنتيك. سبحان الله، امبارح كنت عاجق النسوان واليوم ولا كس بده ينتاك. عيسى وعدتني ما رح تنيكني. انا مش حنيكك، انا ما حنيكك، انا ما حنيكك ولا بطقرك يعني، بس ما بطقرك يعني، عادي بعتبرك كرسي وقعدي حدي. ايوه بس اختلف بس. لا عن جد عن جد قد كبروا بزازك يا حلا. انا؟ ايه. شيل شيل المنيكه، قد كبروا بزازك. ليش؟ والله بزازك كبار، انت اول مرة بشوف بزازك انا هالقد كبار كبرانين. ليش؟ وشو عم تعمل؟ عم تمصي ولا قصدي عم تلعبي فيهم؟ اول مرة، اول مرة بتنتبه بزازي كبار. لا انا على فكرة اول مرة دي صار لي بطلع معك لايفات، اول مرة بشوف بزازك هالقد كبرانين. لا لسه لو بتشوفها بدون شيء. واقفين ولا لا واقفين ولا قشطين؟ لا واقفين. واقفين؟ ايه. كسخت لهالدرجة واقفين؟ ايه واقفين، والهي هيك. حلبة بزك كبيرة ولا صغيرة؟ لا صغيرة. يعني باين مثل باين مثل البيسبول، مثل الفوتبول اللي حلبته صغيرة، نفخها الصغيرة. كرزات هيك. كرزات؟ ايه. والله شيء حلو، شيء بيهيج. استنى استنى رح ورجيك اياها، استنى. شو بدك ترجيني عليها؟ وين بدك ترجيني عليها؟ بس عندي الكلب البشري تبعي، استنى. كيف بدك ترجيني عليها؟ ما تطلع بزازك لبرا، لا خليكي ما تطلع بزازك لبرا، مش نفسي مش شوف، ما بدي اشوف. لك ما بدي اشوفك. لا رح ورجيك اياها، بس عندي الكلب. يا حلا بدي اشوف، مغطي حالي. عندي الكلب البشري تبعي. عيب عليكي، بدي اشوف يا حلا. اللي عليك ساسة وين ناطريني؟ لا بدي اورجيك اياها. ما بدي اشوف يا حلا، عيب عيب عليك. بدي اورجيك اياها هون يا حلا، ما بقدر. ارجيني على المراية، ارجيني على الخيال. على الخيال، على الخيال. okay لحظة شوي، لحظة لحظة، اعملي جولة. لا افتحي جولة، نلعب انا وياك جولة انت والخيال. اها okay، افتحي جولة، تعال. نعم يا جماعة كبسولة كبسولة، والله الخيال حلو، ارجيني على الخيال. طب خلص ما عاد ورجيك اياها، بس لا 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 عم تتنكي علي. بس تفوز بورجيك بزازك على خيال. لا لا ما عاد ورجيك اياها. لا شوي شوي، ما شفت شيء. افتح الروب، طيب افتح الروب. اسمع، لا بورجيك اياها بس تفوز. كم واحد عندك على ال live؟ كم واحد عندك على ال live؟ بس تفوز بورجيك اياها. طب ليكو حنلعب حكم، نلعب اذا ربحت، اذا ربحت نلعب احكام، نلعب احكام، يا بتشلح انت بالزلط على خيال يا بشلح بالزلط. ماشي بورجي، بتورجينا خيال. بتشلح على خيال؟ بتوقف على خيال وبعمل هيك؟ ورجينا. كنا نكبس ونشير، ما نخسرها لحالها، ما نخلي بدها ترجينا حلبات بزازة على خيال. واقفين ها على طول. هلا بتوقفي على خيال، اذا خسرت الجولة بس تخسر الجولة على الحكم على 5000. على الغائب. لنشوف اذا بنجيب 5000. كنا نكبس ونشير، اماني منكم كبسونا وشيروا. كم واحد عندك على ال live؟ 200. كم خلوني يكبسوا عندك ويشيروا طيب؟ ما بعرف نايمين. حاشا ما نقول. كبسونا وشيرونا اماني منكم، كبسوا كبسوا كبسوا، خلينا نخسرها. خيي فرحان يا زلمة، نفسي اشوفه على خير. انا بتصدقي اول مرة بطلع مع وحده بدها تطلع بزازة على ال live على الخيال. جد؟ ما بدنا نشوف نحن كيف شكلي. على طول بطلعوا على الخيال. هداك النهار، هداك النهار تحممت على الخيال. لا لا لا، هلا اذا خسرتي حتطلع بزازك على خيال وطيزك على خيال. خلينا نبلش ببزازك، ما نشوف بزازك على الخيال بتلعبي فيهم. عم بقول لك تحممت، تحممت على الخيال. بتلعبي ببزازك، ما قصدي بدك تلعبي ببزازك على خيال، ما نشوفك نحن عم تلعب انتم بالخيال. بس score مرتب، score محترم يعني. طبعا عندنا score مرتب نحن. ارجوها كنا نكبس ونشير يا جماعة، اماني منكم كبسوا شيروا، double double double. كنا نكبس ونشير، ما عم يشيروا عنا، لك ايري فيكم ما عم تشير يا لوطي. شوي double، افتحوا ال double ولا thank you. 10 ورود، 10 ورود، 10 ورود، 10 ورود، 10. يا جماعة خلينا نجيب score قوي، خلي التشيير نوصل ل 500 تشييرة، ما يوقف التشيير. تكبس ما يوقف، شدوا على ال double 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 double. ما نخسرها نشوف بزازة على خيال يا جماعة. إذا شفتوا بزاز يعني شو حتستفيد؟ حتجيبوا على بزازة يعني؟ شوفوا بزاز لحالي. فتحوا لك ال double؟ لا بدنا نشوف، ما بدنا نشوف بزازك، بدنا نشوف البربيش. زبرة؟ البربيش. النربش تبع على الخيل؟ كنا نكمل.